وهلا طحين كاسة ونص، مو هيك؟ كاسة. ايه هاي النشي. النشي كاسة. كاسة ونص. ونص. كاسة مي فاترة. مي فاترة. كاسة مي. 13 طاسة. ايه ايه هلا بس بدنا نرجع. وهلا يلا بنطبقها بنحطها بالفرن اكيد. هدول البيضات اللي سرقتون اخذوهن مني وعم يعملوهن جاتو. وهون على الناحية الثانية عم نطبخ شو مقلوبة؟ مقلوبة ها. شايفين؟ يلا كمان هلا لا تجهز نصورها. يسلموا يا بنات. الله يسلمك. عم تدلعوني مو هيك؟ استرجوا اضحكوا. لا ها صار جاهز بالصينية، شايفين؟ عم يعمل فقاعات. هلا عم نعمل الشوكولا. شو حطيتي للشوكولا؟ سكر، حليب، نشا، كاكاو، كاستين مي، وبالاخير بصيروا هيك. لونهم بشهي ما شاء الله، كتير حلوين.